بسم الله الرحمن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن ما شاء الله الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند في مقعد صدق عند مليك مقتدر بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك
الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الألباب والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيها